أجلس في المرحاض حين نفخ في البوق. لم أخرج مع الخارجين ولم أفزع مثلهم. هل ناداني إله أو عامل صيانة كي أعترف بالخراف السمينة التي سرقتها من حقول الأمل؟ سأعترف دون أن تضعوني في القفص الكبير الذي تسمونه نهاية العالم، دون أن أمشي فوق ضميري الرفيع بين جهنم والجنة. فجهنم أمي البيولوجية، ورثت عنها أوداجي المشتعلة وحقدي على الأخيار الذين يتزوجون العدالة كأنها ابنة عمهم. أعترف بأني أنا من أغرقت رأس العدالة في حوض المياه فكان قتلا رحيما. أنا من سرق مفاتيح أبواب طموحاتكم فلو فتحتموها للفحتكم الخيبة بكفها القليل. أعترف بأني أحببت أمي وأبي لكن تمنيت موتهم، وأني كرهت أطفالي قبل أن يولدوا. بأني لا أكترث بمن سيحكم هذه الأرض ما دامت الفراشات لا تكترث، ولا بمن ماتوا من أجلها ما دمت سأموت أنا أيضا. أعترف بأني أشفق على الشمس الغاربة أكثر من الأطفال الذين يشحذون على الإشارات وعلى طبلة أذني عند سماع شعار نموت وتحيا فلسطين. فأنا أريد أن أحيا ولو في مرحاض. بأني سرقت الخراف في ليلة ليس فيها قمر، وبأني خبأت القمر في الثلاجة كي لا يكتب عنه الشعراء، فصار الأمل صحراء قاحلة.